السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في la vidéo رقم 13 من السلسلة ديال ال marketing stratégique. وفي هذا la vidéo هذا غادي نشوفوا ان شاء الله واحد l'exercice corrigé اللي متعلق ب la matrice BCG. وفي الاخير ديال la vidéo غادي نعطيكم واحد النصيحة اللي هي جد مهمة انكم تعقلوا عليها وتضبطوها، لانها كتسبب لواحد العدد كبير ديال الناس انهم كيضيعوا نقاط بزاف في هاد la matrice BCG. اذا في الاخر ديال la vidéo نشوفوا هاد الامر هذا. وكنا في الفيديو اللي من قبل شفنا بانه la matrice BCG كتكون عندنا على هذا الشكل هذا، وقلنا انه كتركز على جوج ديال العناصر اللي هما اساسيه، عندنا part de marché relative وعندنا taux de croissance du marché. هادو هما جوج ديال العناصر اللي لازم اننا نحسبوهم، ومن بعد كنشوفوا le taux ديال ال chiffre d'affaires من اجل اننا نحددوا هاد الدائرة هذه اللي كتكون متعلقه بالنسبة لكل DAS. اذا هادو هما الافكار الاساسية اللي لازم انهم يكونوا عندنا. اذا نشوفوا l'exercice ديالنا، انهم عاطينا واحد الطابلو على هذا الشكل هذا. هذا الطابلو هذا فيه أربعة ديال les DAS، كل DAS وال chiffre d'affaires. هنا قالوا لي انه ال DAS الاول حقق واحد ال chiffre d'affaires ديال 820 الف درهم، هنا 550 ألف، 75 ألف، 60 ألف. donc حيدنا الأصفار من أجل أننا نسهلو les calculs ديالنا. هنا عطينا ال chiffre d'affaires ديال principal concurrent، donc هذا غادي نشوفو فاش غادي نحتاجوه. وعندنا taux de croissance du marché، taux de croissance du marché بالنسبة لكل DAS عطينا le taux ديالو. وال question اللي غادي نجاوبو عليه في هذا la vidéo هذا هو présenter la matrice BCG. Donc في les vidéos غادي نمشيو ان شاء الله، ولا في les exercices ديالنا غادي نمشيو étape par étape باش نعرفوا ونضبطوا مزيان هاد la matrice هادي BCG، ونكونوا كنجاوبوا في les examens ديالنا على كل سؤال بشكل اللي هو دقيق، يعني وما يضيعوش لينا النقاط ديالنا. اذا كيف ما كتعرفوا انه باش نديروا واحد la matrice BCG، اول حاجة كتخصنا نحسبوها هي la part de marché relative. Donc كيفاش غادي نديرو؟ غادي نحسبوا اولا ال part de marché relative. وكيفاش قلنا كتحسب؟ كنديروا مثلا بالنسبة لل DAS الاول غادي يكون عندنا 820 ديال ال chiffre d'affaires ديال l'entreprise ديالنا مقسومة على ال chiffre d'affaires ديال l'entreprise اللي كتنافسنا، اكبر منافس ديالنا. اذا غنديرو 820 مقسوم على 675 تعطينا 1.17. Donc غنجيو هنايا غادي نزيدو هاد الخانة هادي اللي متعلقه part de marché relative اللي غادي نحسبو هو 1.17. ندوزو لل DAS الثاني، غيكون عندنا 550 مقسومة على 700 كتساوي 0.78. من بعد ال DAS الثالث عندنا 75 مقسومة على 80 كتعطينا 0.93. إذا ال part de marché relative ديال ال DAS 3 هو 0.93. نفس الأمر بالنسبة لل DAS 4، 60 مقسومة على 40 كتساوي 1.5. Donc بهكا غادي نكونو حسبنا ال part de marché relative. هذا هو الأساس ديالنا من أجل أنه نديرو la matrice BCG ديالنا. Donc عندنا جوج ديال العناصر اللي هما أساسيين، عندنا taux de croissance du marché عطينا لينا، وعندنا la part de marché relative حسبناها. Donc حتى لهنا مزيان. شنو غادي يخصنا دابا اننا نحددو؟ خاصنا نحددو taux de croissance du marché moyen. علاش غادي نحتاجوه؟ غادي نشوفوا ملي غادي نقادو la matrice BCG انه لازم انه يكون عندنا. وكيفاش كنحسبوه؟ غادي نديرو taux de croissance du marché moyen كيساوي 5 زائد 12 زائد 7 زائد 20، هما هادو، وكنقسموهم على 4 باش نحصلوا على taux de croissance du marché moyen. اذا هذا عنصر اساسي اننا نحسبوه. من بعد ما حسبنا او عندنا هاد ثلاثة ديال العناصر اللي هما taux de croissance du marché، وعندنا la part de marché relative، وعندنا taux de croissance du marché moyen، غادي خصنا اننا ملي غادي نبغيو نحددو دوك الدوائر ديال كل DAS، قلنا انهم في la vidéo اللي من قبل انهم كيختلفوا على حسب ال chiffre d'affaires. chiffre d'affaires ديال كل DAS. Donc كيفاش غادي نديرو؟ غادي نزيدو واحد الخانة اخرى غادي نديرو فيها ال pourcentage ديال ال chiffre d'affaires. اولا غادي نحسبو ال total ديال ال chiffre d'affaires اللي حققت هاد l'entreprise هادي من خلال جميع les DAS ديالها اللي هما بربعه. Donc شنو غادي نديرو؟ غنديرو هاد 820 زائد 550 زائد 75 زائد 60 كتساوي 1505. اذا شنو كنقولوا؟ كنقولوا انه الا كانت عندنا 1505 هي اللي كتمثل لينا 100% ديال ال chiffre d'affaires اللي حققت l'entreprise. اذا انا باغي نعرف هاد 820 شحال هو ال pourcentage ديالها من ال chiffre d'affaires الكلي، و 550 حتى هي، 75 و 60. Donc هادو لانه باش نلقى هاد ال pourcentage هذا هو اللي غادي يسهل عليا في ال présentation ديال دوك الدوائر ديال les DAS. اذا شنو غادي ندير؟ غادي ندير الا كانت كما هنايا 1505 كتمثل ليا 100% اللي جبناها من هنايا من المجموع ديال هاد ال chiffre d'affaires ديال جميع هاد les DAS. اذا 820 شحال كتمثل ليا؟ غادي ندير انه كندير العلاقة الثلاثيه. Donc هنايا بالصط بالنسبة للناس اللي يعني كيلقاو بعض المشاكل يعني في هاد les calculs هادو. Donc كتسمى هذه العلاقة الثلاثيه، كنديرو 820 كنضربوها في 100 كنقسموها على 1505 اللي غادي تعطينا 54.48%. اذا غادي نجي للطابلو عندي هنايا، غادي نقول بانه ال DAS الاول كيمثل ليا ال chiffre d'affaires ديالو 54.48% من ال chiffre d'affaires الكلي اللي حققته هاد l'entreprise اللي عندها اربعة ديال les DAS. نفس الامر بالنسبة لل DAS الثاني، كيفاش غادي نحسب؟ غادي ندير 550 غنديرها بلاصتها 820 ونضربها في 100 ونقسمها في 1505 غادي تعطيني 36.54. نفس الامر بالنسبة لل DAS الثالث، 75 مضروبة في 100 مقسومة على 1505 تعطينا 4.98. 60 مضروبة في 100 مقسومة على 1505 كتعطيني 3.98. Donc باش نحيد هاد الفاصلة هادي نحاول انه ندير هنايا يعني ال chiffre d'affaires هو 54، هنا 37 لانه هنا 36.54، هنا 5، هنا 4. إذا بهكا غادي نحاول أنه ن présenter دوك الدوائر، أنه كل الدائرة الأولى تكون كبيرة تمثل لي 54%، الدائرة الثانية ديال ال DAS الثاني 37%، ديال ال DAS الثالث غادي تكون صغيرة 5%، وديال ال DAS الرابع غادي تكون كتمثل لي 4% من ال chiffre d'affaires الإجمالي ديال هاد l'entreprise هادي. اذا من بعد ما جمعت كاع هاد المعلومات هادو، دابا خصني ندوز للمرحلة انني نقاد la matrice BCG ديالي. Donc شنو غادي ندير؟ هذا هو الطابلو اللي عندي، وقلنا انه le taux de croissance du marché moyen هو 11 اللي كنا حسبناه من قبل. دابا كنعرفوا انه اول حاجة كنرسم la matrice BCG ديالي على هذا الشكل هذا. Donc شنو كندير فيها؟ كنعرف انها كتقسم لاربعة ديال الاجزاء، عندي هنايا dilemme، star، vache à lait، point mort. هنا عندي part de marché relative، وهنا كيكون عندي taux de croissance du marché. وكنبدا donc هنايا كندير صفر، وهنا قلنا دائما كتكون عندي واحد، ومن بعد كنحدد هنايا شحال. من بعد قلنا انه بالنسبة ل taux de croissance du marché راه حسبنا taux de croissance du marché moyen هي 11، donc كنجيب هاد 11 هذه هي اللي كنكتب هنايا. من بعد شحال غادي نكتب هنايا؟ Donc غادي نكتب 22. علاش غادي نكتب 22؟ لانه ال taux de croissance du marché الكبير عندي هو 20، donc خصني انا نفوت هاد 20 هادي، بما انه عندي هنايا 11 donc غادي ندير 22. بالنسبة لل part de marché relative، donc قلنا انه دائما في ال part de marché relative في المنتصف كنكتبوا واحد، ولو اننا نكتبوا هنا 10 ولا 20 ولا اللي كتبنا، يعني عطيت انا دابا 20 قلتها هكاك، donc واحد لازم انه كتكون عندي هنايا الوسط. Donc شحال غادي نكتب هنا؟ غنكتب جوج. علاش جبنا حنايا وكتبنا جوج هنايا؟ لانه غنرجعوا la part de marché relative اللي عندي هنايا. Part de marché relative شنو اكبر قيمة اللي عندي؟ هي 1.5، donc انا خصني نفوتها، خصني نفوت هاد 1.5، ما نجيش وندير في الطابلو ديالي هنايا 1.5، انما كنفوتها باش ملي نبي نرسم ديك الدائرة ديالي ما تجينيش على الحافة ديال ال tableau. Donc هادشي علاش درنا جوج. من بعد صافي دابا غادي نقادو les DAS ديالنا، غادي ن présenter وهم في الطابلو عندنا. Donc غادي نمشيو للدرس الاول. الدرس الاول عندنا فيه taux de croissance du marché هو 5%. Donc هنايا عندنا taux de croissance du marché تقريبا ها هي عندنا هنايا 11، donc 5% هنا تقريبا غادي تكون 5.5. اذا هنا فين غادي تكون 5%، donc 5% هنايا مع 1.7 ديال part de marché relative، donc 1.7. Donc هنايا غادي تكون عندي 1.50، donc تقريبا 1.7. هنايا غادي ندير التقاطع ديال 1.17 عفوا مع 5% ديال taux de croissance du marché. Donc غادي تكون عندي هنايا، هذا هو الداس الاول كنكتبوه. الداس الاول هنايا راه بعض الخطرات في les exercices يا اما كيعطيوكم داس هكا واحد جوج ثلاثة، يا اما A B C D et cetera، يا اما كيسميوهم ليكم، كيسميك الداس الاول بشي سميه، الثاني et cetera. غندوزو ونشوفو الداس الثاني، عندنا فيه taux de croissance du marché 12 وعندنا ال part de marché 0.578. اذا غادي يكون عندنا هنايا، علاش هنايا؟ لانه taux de croissance du marché 12، ها هو taux de croissance du marché 12 عندنا هنايا، غتجي في هذا المركز هذا مع 0.578. Donc الا درنا الاسقاط على ال part de marché relative غادي تجينا 0.78 هنايا. بالنسبة للداس الثالث عندنا 7 في taux de croissance du marché و part de marché relative 0.93، اذا غيجينا في ال point mort. من بعد عندنا داس الرابع، taux de croissance du marché هو 20، part de marché relative 1.5، اللي غيجينا في star ولا كنسميوه يا اما star يا اما vedette. ها هو 20، donc 20 غتجينا هنايا. الا درنا الاسقاط على taux de croissance du marché، taux de croissance du marché مع 1.5 ديال part de marché، donc 1.5 هي في المنتصف. Donc هادشي علاش درناه هنايا. اذا بالنسبة لهاد l'entreprise هادي عندها في كل خانه عندها واحد الداس، عندها في الخانة ديال dilemme الداس الثاني، وفي star الداس الرابع، في ال vache à lait عندها الداس الاول، و point mort عندها الثالث. Donc حتى لهنا مزيان. اللي نردو ليه البال انه خاصنا لازم بحال ملي حسبنا قبيلة هاد ال chiffre d'affaires هذا وقلنا 55، اذا فاش كنكون انا كنقرا هاد la matrice هادي BCG كنعرف بانه الدائرة الاولى كتبان لي عندي هنايا كبيره. علاش درناها كبيره؟ لانه هنايا ال chiffre d'affaires راه 55% ديال الاجمالي ديال ال chiffre d'affaires اللي كتحقق l'entreprise في جميع les DAS. عندي الداس الثاني كيمثل ليا 36%، donc هادشي علاش درناه بهاد المقياس هذا. عندنا الداس الثالث 5%، 5% هو الداس الثالث عندنا هنايا، والداس الرابع درناه بهذا الشكل هذا. اذا بهكا غادي نكونوا قدينا la matrice BCG ديالنا بشكل اللي هو مزيان. دابا غادي ندوزو النصيحة اللي خاصكم ضروري تردوا ليها البال، ومجموعة كبيرة كيمشيو ليهم النقط ديالهم في les examens بهذا الاشكال هذا، غادي نتعرفوا عليه شنو هو. اذا بالنسبة la matrice BCG ديالنا كتكون عندنا على هذا الشكل. كاينين الناس اللي كيمثلوها كيبداو هاد ال part de marché relative من هنا، كيبدا من هنايا 0 1 يعني كيمشي من اليمين للجهة ديال اليسار. ممكن انه تلقى في واحد l'examen ديالك او لا ال prof ديالك كيخدمها معاك بشكل عكسي. بشكل عكسي كيفاش كتلقى؟ كتلقى بانه هاد vache à lait هي اللي رجعت للبلاصه ديال point mort، وال point mort رجع لبلاصه vache à lait، وبالنسبة لهنا vedette رجع لبلاصه dilemme، و dilemme رجع لبلاصه vedette. هاد الاشكال مناش كيجي؟ راه كيجي انه بكل بساطة انه la part de marché relative ولينا حسبناه، درنا الصفر في الجهة ديال اليسار وكنتجهوا للجهة ديال اليمين. هادشي علاش كتقلب هاد la matrice هادي، اما هي راه كتبقى نفسها. Donc فين كيوقع الاشكال؟ كيوقع الاشكال مثلا بحال ال prof ديالكم كيخدم معكم بهذا الشكل هذا كما درت انايا، كيكون عندك vache à lait في الجهة ديال اليسار وال point mort مع dilemme في الجهة ديال اليمين. لكن نهار l'examen كتلقاه هو عاطيك هاد la matrice هادي وكيقلبها. كيقلبها، كيولي عاطيها لك بهذا الشكل هذا. Donc شنو غير؟ راه غير فقط الاتجاه مناش بدينا كنحسبوا ال part de marché relative. وفين كيوقع الاشكال؟ كيوقع الاشكال انه فاش كندوزو لديك المرحلة ديال l'analyse، كتلقى الانسان انه متعود على هاد la matrice هادي بهذا الشكل هذا، وملي كيكون وفي النهار l'examen كتخرج ليه اولا كتعطاه انه يحللها بهذه الطريقة هذه، كتلقى انه كيولي كاع كيخربق كاع داك l'analyse. داكشي اللي غادي يقول على dilemme كتلقاه كيقولوا على star، وداكشي اللي خاصو يقولوا على vache à lait كيقولوا على ال point mort. Donc هاد النقطة هذه انتبهوا ليها مزيان وردوا ليها البال، راه فقط اللي كيتغير هو ال part de marché relative، واش كنبداوه من الجهة ديال اليمين اولا من الجهة ديال اليسار. اما بالنسبة les calculs راه كيبقاو بحال بحال. اذا في هذا la vidéo هذا شفنا كيفاش اننا نقادو la matrice BCG بطريقة اللي هي مضبوطة، ونكونوا عارفين قبل ما نبداو نخرجوا في l'exercice ديالنا شنو هما les étapes اللي غادي نديرو، شنو هما الامور اللي غادي نحسبوا. وغادي نزيدو ان شاء الله فيديوهات اخرين خاصين ب la matrice BCG اللي نزيدو نتعرفوا على عناصر اخرى، او كيفاش كنحسبوا عناصر اخرى الى ما تعطوناش بشكل مباشر. ومن بعد نشوفوا كيفاش كنديروا l'analyse ديال هاد la matrice BCG، لانه فاش كنوصلوا هاد المرحلة هادي من بعد ما كنكونوا قادينا la matrice BCG، من بعد خاصنا اننا نعطيو توجيهات او توضيحات لديك l'entreprise ونحللوا هاد la matrice هادي واش هي équilibrée او لا لا، شنو خصها دير مستقبلا et cetera. Donc هاد الامور هادو ان شاء الله غادي نشوفوهم في les exercices وحدين اخرين في فيديوهات تاليه. وتحت هاد la vidéo هذا غادي نخلي لكم واحد ال lien ديال مجموعة ديال les exercices اللي تخدموهم قبل من les examens ديالكم. وهاد les exercices يعني متنوعين، هما عبارة على texte وفيها مجموعة ديال les questions اللي خاصكم انكم يعني تعرفوهم من قبل، بحال بعض les définitions اللي خاصكم تضبطوهم وتعودوا على هاد الشكل هذا ديال les exercices قبل ما تمشيو les examens ديالكم. وكنتمنى لكم كل التوفيق والنجاح يا رب.